سولا كل عام وانتي بحب. صباح الخير وصباح الحب لكم ولكل يلي عم بيتابعونا. شكرا يا نعرة، الله عليك. اكيد اليوم فقرتنا غنية كلها بالحب، وفي عنا كمان مفاجآت، مفاجأتين لإلك رايا، وفي وحدة في مفاجأة لإلك، ايه، وفي مفاجأة كمان في شخص عملها لزوجته. خلونا نشوف. إذا الحب من أجمل المشاعر وأرقاها في الوجود، فهو يعبر عما بداخل الشخص من عواطف جياشة وأحاسيس مرهفة لأجل شخص آخر. كنت قد نشرت هذا الفيديو وطلبت من المتابعين الاحتفال معنا بعيد الحب، فلنتابع. يا ريت في خبيها وما خلي حدا يحاكيها، بسقيها دموع عيني بدملا قلبي بايدي، وباخد من عمري وبعطيها بعطيها انا بعطيها. هاي لكل اثنين بحبوا بعض حتى فيهم يكونوا اصدقاء ومش عارفين شو يهدوا بعض على عيد الحب، صوروا فيديو لكم انتم عم تغنوا وابعتوا لي اياه على صفحتي على فيسبوك. رايا شو رايك بهالمفاجأة؟ حلو صوته لكارلوس. يعني كارلوس مواهب الدفينة، الله، واختيار الأغنية بعدين يعني الحنان. هلا غنيت لي، بدك تغني كمان لرايا، بكره حتغني لروان. تفاعل العديد من جمهور يوم جديد معنا، حيث أرسل لنا روجي حلو من لبنان فيديو يقول فيه شعر معبرا عن حبه لزوجته جوانا، فلنتابع. بونجور سولا، بدي ابعت شيء لمرتي جوانا مويل اللي هي حبيبة قلبي وحياتي كلها وام ابني. نسمات الليل سألوني مين اللي عم يضوي دربي، قلت خيالة بعيوني واسمها محفور بقلبي. ردوا وقالوا بدقة اسمها نحن احترنا، قلت افتحوا قلبي برقة غافي بقلبي جوانا. ميرسي كتير. احلى يعني شيء لما بتطلع المواهب مخصوص عشان الانسان اللي بتحبه. صح، يعني ما في احلى من الحب، الله يخليهم لبعض. روجي وجوانا حلوين، كلماته طالعين يعني من القلب. صح، وهيدي مفاجأة هي اليوم رح تحضرها. حلو كتير، من وجهلها تحية لكان. صح. أما الفنان اللبناني جو معلولي، والواضح أنه مش عم تزبط معه يحب حدا تاني، أرسل لنا هذا الفيديو الذي يغني فيه مش عم تزبط معي للمطرب نصيف زيتون، فلنتابع. حبك عامل لي إدمان، ماشي بدم السيال، ساكن خلايا عقلان، نسيني حتى حقيقة المسة فيني، شفتها بقلبي وعيني، يمكن شفت ويمكن موت، اما انسى فيني ومش عم تصبت معي، مش عم تصبت معي. يعني نيالا يلي بحبها جو، لأن كل يوم إذا حطوها على هيك صوت حلو، شو بدها أكثر من هيك بالأصل يعني. من المتفاعلات أيضا معنا الطفلة ميلا، والتي تبلغ من العمر 3 سنوات، والتي غنت لنا جزء من أغنية 3 دقات للفنان أبو والفنانة يسرى، فلنتابع. كان حبي قلبي ولا في الخيال، أجي إبدا في مواء من حيني إياه يسيل على الأيام، لما جئاني لبن غرب فأجلوا. يعني ميلا منا قبلانة، يعني عم بغني والميكرو بإيدها، يعني وعم تتفاعل مع الأغنية. استقبل وعد لميلا. مشاهدينا عبر شاشة الغد ومتابعينا عبر البث المباشر على صفحتنا على فيسبوك، نختم فقرتنا مع الفنان جان كلود صليبة، حيث أرسل لنا هذا الفيديو، فلنتابع. حبيتك وبحبك طيبة للغين، اشرب ورا الغين وتخلص الطرقة، حبيتك وبحبك
هالأغنية رائعة، أنا كثير بحبها، حبيتك وبحب. تحية كثير كبيرة لروح الموسيقار العظيم ملحم بركات، يلي كان دائما معيشنا بجو من الحب والطرب بنفس الوقت. صحيح. إلى هنا تنتهي فقرتنا، نستقبل مشاركاتكم على صفحاتنا على وسائل التواصل الاجتماعي الظاهرة أسفل الشاشة. نشكركم للمتابعة. شكرا رايا وشكرا كارلوس. شكرا سولا.